بما انه الايام الجاية رمضان ان شاء الله، الله يجيب علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا رب، قررت اسوي لكم سلسلة مال مقبلات المطاعم. بديت بالحلوه التفاحيه والرمانيه والموزيه والجزريه. للتفاحيه نحتاج كوب من التفاح، راح اخلي عليه 3 خواشيق كبار من المايونيز، شوية من شربة نكهة المانجا، نخلط المكونات. بس للرمانية نحتاج كوب من الرمان، راح اخلي عليه خاشوقة ونص من المايونيز، خاشوقة ونص من الخاثر الروبة، اذا لبنة بعد افضل يعطيكم قوام احلى، شوية شربة بنكهة الفراولة، وخاشوقة كبيرة من الراشي ما طلعت بالتصوير. نخلط المكونات، خلصت الرمانية. للموزية كوب من الموز، راح اخلي عليه خاشوقة ونص من المايونيز، وخاشوقة ونص كبيرة كذلك من القشطة، نص علبة منها الصغيرة مالت كيديدي، شوية شربة بنكهة الموز، نخلط المكونات وخلصت الموزية. للجزرية نحتاج كوب ونص من الجزر المبروش، راح اخلي عليه خاشوقة كبيرة من المايونيز، خاشوقة شكر كبيرة، وخاشوقة ونص من الكي دي دي اللي هي نص علبة صغيرة كذاك. نخلط المكونات، خلصت الجزرية. بس وهذه مقبلاتنا، جربوها وعليكم بالعافية، راح تنطيكم إضافة لطيفة لسفرتكم. أشوفكم في فيديو جديد.